السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في القناة ديالي، قناة ام بلال. البنات، اليوم بغيت نشارك معكم اشنو دوزت في هذا النهار. كنتمنى من الله يعجبكم الروتين ديالي، وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. البنات، انا فين صبت واحد التحلية اللي هي اقتصادية، وصبت مع هاد الغريبة هكا وجدتهم في العشية هكا في ال goûter. والغريبة راني مشاركاها معكم، راني حاطه لكم المقادير ديالها، راه كتجي رائعة واقتصادية، وراها قلت لكم هي ولات معتمدة عندي، ما كتخطانيش هكاك، ديما كنصاوبها وعزيزه عليا بزاف. وهاد التحلية اللي صاوبت حتى هي اقتصادية، المقادير ديالها بساط بساط بزاف وما كتكلفكش شي مصاريف كثيرة وكتجي زوينة. وهنا فين في العشية، في العشاء ديالي، وجدت الصوبه بالكروفيط، بالقشور ديال الكروفيط، كتجي رائعة واقتصادية والمذاق ديالها زوين وهي صحية في نفس الوقت. كديري فيها كاع الخضر، بالنسبة لوليداتك لما كانوش كياكلوا لك الخضر كلهم، هذه هي الفرصة ديالك فين تعطيهم ياكلوا الخضر بلا ما يعيقوا، وكيجي المذاق ديالها ما نعاودش لكم عليه. والله القاسم البنات، اول مرة كنجربها بالقشور ديال الكروفيط، كتجي واعرة، كتجي خطيرة بزاف. وهنا فين صاوبت معاهم واحد الساندويشات حتى هما ياك العشاء. هنا البنات شديت القشور ديال الكروفيط، القشور ديال الكروفيط دخلتهم للفران، ماشي حمرتهم ولا غير كرمو ولاو كارمين هكا كيتهششوا، وخرجتهم وطحنتهم. هنا البنات راني قردت كاع الخضر، درت بطاطا، خيزو، les choux، اللفت، الدنجال، هنا الربيع ما مقطع ما والو، غير غسليه مزيان ولوحيه، وبغيتي ديري فيها حتى البصله ومطيشه حتى هما ديريهم، ودرت فيها شوية البزار وشوية الملح وشوية الزيت العود. وهنا فين القشور ديال الكروفيط راني طحنتهم، درت تقريبا شي جوج المعالق كبار عامرين مزيان صافي، وغادي نسد عليهم. وديري فيهم حتى شوية الصدر ديال الدجاج الا بغيتي، الا ما كانش صافي ماشي مشكل، اصلا درنا القشور ديال الكروفيط صافي راه غادي يعطيو واحد le goût زوين. وصافي وسديت عليهم في كوكوط حتى طابو مزيان، ومن بعد كنحلها خليتها تبرد وكنطحنها. هنا البنات سلقت واحد شوية ديال البطاطا، درت ليها شوية البزار، شوية الملح وشوية الكمون، وهنا فين درت مع هاد la sauce. المهم غادي نخلطهم هكا مزيان صافي، وغادي نعمر بهم هذوك الساندويشات. غادي ندير معاهم الكفتة والبصله، البصله حتى هي غير واحد شوية كشحرتها غير شوية هكا مع الكفتة، حتى شحرت الكفتة شوية، ومن بعد درت عليها البصله. هنا البنات غادي ندير هاد petit pain ديال البانيني، كنشريه هكا من المخبزه، كيكون طيب هذاك النهار، ماشي بحال داك الاخر اللي كيكون فيه مواد حافظه بحال هكا. المهم كيبقى كيكون هكايا، مع كنظن ما غاديش يكون صحي. المهم هذاك كيطيب هذاك النهار، كنجيبوه كل نهار كيطيبوه، كيكون الطياب ديالو جديد، كيكون طيب هذاك النهار. المهم غادي نفتح هاد ال petit pain وغادي نعمرو بكفته وبطاطا ومع شوية البصله. المهم البنات غير قبلوا على ما وجد، انا غير كنشارك معكم غير داكشي اللي قسم الله، ماشي شي حاجة هكا زعما كنشرح لكم كيفاش طيبوها ولا شنو، راه عند كلشي اكيد حاجة بسيطة كلشي غيكون عارفها. هنا البنات راني الكفتة حتى هي طيبتها هي والبصله، درت معها شوية البصله بحال هكا، وغادي نسرحها وصافي، وغادي ندير فيها بطاطا حتى هي هكا، مصوبه لهم الصوبه. وهادو غير ولادي بغاهم ليا، حيت قلت ما بغيناش غير الصوبه بوحدها صافي، ودرت لهم هادو هكايا خفاف. العشاء كنتمنى من الله يعجبكم هادشي اللي كندير، وقبلوا على ما وجد. بغيت ندير ليه مكة مع الفريت، ولكن يلاه درناه عند الغدا صافي. وانا شديت بطاطا هكا سلقتها حتى هي كتجي مزيانه. صافي غادي نعمرهم هادو مزيان، ما درتش كثير بزاف حيت اصلا كاينه الصوبه. نعمرهم بالبطاطا وكفته والبصله. صافي غنعمرهم مزيان هكا ونورك عليهم هكا باش يتسدوا، باش ما يبقاش يتشتت منهم هذاك الشيء. هنا قلت لكم البنات راه الكفتة شحرتها غير شوية هكايا مع شوية زيت العود وشوية هكا، راه كيكون فيها شوية الشحمه ومليحه وشوية البزار وشوية الكمون هكا، باش المهم ما تبقاش تعطي واحد le goût زوين. هنايا ولدي كيهز ليا كيلقم ليا شوية. ايوا هادو هما الدراري، ما عندنا ما نديرو. صافي البنات بعد ما عمرتهم غادي نديرهم في هاد البريسه ديال البانيني. دغيا كيتحمروا. صافي هنا فين غنسد عليهم. هنا البنات بعد ما بردات ليا الصوبه شوية، حيت غادي نطحنها غير في هذه ماشي مشكل واخا ما تبردش مزيان. عرفتي والله العظيم البنات ما نكذب عليكم، هذاك البلول ديالها ملي كتذوقيه كتلقاي بحال الشكل المذاق ديال الاندومي. هنا فين البنات غادي نطحنها مزيان. الا بغيتي ديري معاها الفرماج ديري معاها جوج فرماجات الا بغيتي، وبلا فرماج جات واعرة بحال دايرة فيها الفرماج. والله البنات ما نكذب عليكم ديما كنت كنصاوبها بالفرماج باش كيعطيها واحد البنه اللي زوينة، ودابا صاوبتها بلا فرماج وجات بحال دايرة فيها الفرماج، جا le goût ديالها المذاق ديالها جا واعر. وهانتوما البنات هنا فين راه رديتها سخنتها شوية وزدتها شوية الماء ملي طحنتها ولات يابسة، زدتها شوية الماء باش تجرى شوية ورديتها كتسخن. هنا البنات راه هادو ماما تحمروا ليا، غادي نقلبهم الجهة الاخرى ونسد عليهم واحد شوية وغادي نحيدهم. صافي البنات بعد ما وجدت الصوبه وجدت هذوك الساندويشات لولادي هكا العشاء، ووجدت لهم الصوبه، راه كيجيو جو زوينين في المذاق ديالهم، زعما ما فيهمش شي حاجة مكلفة وجاو في المذاق ديالهم زوينين. وهنا البنات الصوبه راه جات واعرة والله العظيم. انا من داك النوع اللي ماشي من داك النوع اللي غلاق زعما، الا ما كانت شي حاجة زعما هكا بنينه ما نقدرش ناكلها. قلت لكم البنات الصوبه جات بالقشور ديال الكروفيت، اول مرة كنجربها والله العظيم ما نكذب عليكم، اللي جات واحد المذاق ديالها خطير، جاو المذاق ديالها زوين والله ما تشبه منها. والساندويشات حتى هما جاو زوينين. ايوا هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى من الله يعجبكم، والا عجبكم ما تبخلوش عليا بالاشتراك وتفعيل الجرس، وبسلامه عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد، وقبلوا على ما وجد.